والله يا خاوتي جيتكم بواحد الفيديو ما قدرتش نصبر كاع. كاين واحد les Indiens كي يتلاقاوك برا شغل يضرب لك واحد الشره هكذا باللي فهمتها، باللي هو شوف هناك في التيك توك، فهمت؟ إيه انت كنت عايش مع الحيوانات فوق في الجبال، وكنت عايش مع الحلالف والشواده، فهمت؟ والديابه. ما تقدرش تقابل الكاميرا وتهضر فيها. حنا دايرين هذا التيك توك، دايرين هذا التيك توك حنا باش نقصروا مع الحباب وكذا والمحترمين ان شاء الله، الناس المحترمين، الناس الطيبين، ناس ولاد فاميليا، بنات فاميليا، فهمت؟ واسمك هاو تشوف الفيديو هذا مالا، وهذا الفيديو درتو عليك مالا. السلام عليكم. وشغل تسنى تقولوا صحة، نقول لك صحة أنا، وين نقول لك صحة أنا؟ شغل مكوفين رواحهم باللي ما عندهمش تيك توك، فهمت؟ ما يقدرش يقابل الكاميرا ويهضر في الكاميرا، ما تقدرش تقابل الكاميرا واسمك، ما تقدرش تقابل الكاميرا parce que باين باللي كنت عايش في الغابة. حاشا اللي ما يستاهلهاش، حاشا اللي ما يستاهلهاش. كي تعدي قدامه يبدا شغل يشر لك هكذا، يضربك واحد المعنى باللي يعني شفناك في التيك توك، فهمت؟ على بالي بلي راك تشوف فيا، bien sûr راك تشوف فيا، وما تقدرش دير لي abonner parce que على بالك بلي ما نديرلكش abonner انا. السلام عليكم وتحياتي les amis، les amis، وتحية les amis، ونحبكم في الله. الفيديو هذا راني درتو عليك يا اللي كنت عايش في الغابة وهبطت للمدينة تحلبتوه. السلام عليكم. ماشي كاع، حاشا اللي ما يستاهلش.